الشخصيات ووزراء وكذا قادر، يعني نقول لكم كلمة انه فيه نسمه من نسمه التجاني وريحه من ريحه الطاهر سي عبد القادر. ندوروا على الرجالة اللي يعقب لنا الجلفه يروح لنا لهيه، جبنا المشاريع باش ندوروا عليه يقعد هنايا من قهوة لقهوه، مع احترامنا لكل الناس. تفضل سي محمد.